البنات ملي سالينا ميعناتي، انا نوريكم ميعنات امي تا هي بوحديتها. خاصك نلصق اختي، خاصني نلصق حيت امي غادا بيا من دارها. شوف امي شرات يا اختي، انت اختي امي شرات. شحال خديناها؟ وشحال امي خديناها؟ 12 60 درهم. امي نسيتي 12. ونسيتي امي قالت لك اختي عجبها هذا اللون ديال الريشة يا امي. شوفي امي اش عجبها، عجبوها امي هاد. قالت لك امي غنحطهم نخليهم للضياف. 1 2 3 12، هما 12 البنات. انت امي شوفوا اش عجبوها يا البنات. وهادشي علاش مشيت امي دابا. امي مشيت نتقدى معاها، امي مشيت نتقدى معاها، صدقت انا واخده هاد اللعيبات، امي خدات هادو. هاري امي الشعيبيه هاري، ولكن كويسات زوينين. بلاتي امي حيدي كابا، بلاتي امي انت ديال الريشة. قالت امي نحطهم للحباب، ما كيعجبها بحال هادشي. نحطهم هنا. ها انت اختي خدات هادو ب10 دراهم، قالت لك غير الماء ياك؟ خدات امي هادو الماء والمناضه وكلشي. 10 دراهم هادو. نصيفط لك على السكوتش نصاوبهم لك. 10 دراهم لا ما عندهاش، نصيفط لك على السكوتش. خدات جوج باكيات. شتي البنات؟ هادي لميمتي، هادي ميمتي خداتهم. خدات هادو البنات عجبوها، انا خديت منهم حتى هي عجبوها. قالت لك والو نمشي ناخذ ندور لك عليهم سكوتش بزاف، ولكن ما مصاوباش سكوتش، غنصاوب لك دابا. البنات 10 دراهم هادي صامتي انا وياك البارح وحده في باب مراكش. شحال قالت لينا؟ قالت لنا 500. وي 30 درهم، 30 درهم قالت لنا، ب 30 درهم هادي. خديتها من عند اواني شعيب ب 10 دراهم، قالت لنا ب 30 درهم. امي هي فاش قلت لك زيد راه كاينين عند اواني شعيب ها زوينين. ها انت المليحه، الكمون، papier service ديرو هنايا يجي زوين هكايا ويتحط اختي مع القطيبات ومع الطبيصلات ومع الشليضه، يتحط هكا في الجناب بحال ما هكا يتحط منيضر زوين، يتحط هكا صار سكتي، يتحط هكا يجي زوين. مليحة الكمون هنا ال papier service يجي زوين. هادو خداتهم امي اختي ب 10 دراهم. هادوك اللي كياخذوهم وكيبدلوا فيهم البيع حشومه تكيسو. انا اي واحد تحياتي ليه، وكيعجبني الواحد كياخذ شي حاجة وكيبدل فيها البيع كيترزق الله، ولكن شي حاجة حلال. انا كنقول لكم شي حاجة حلال. خديتي اختي هادو ب 10 دراهم، بيعيهم ب 20 درهم ولا بيعيهم ب 15 درهم، ديري النص بالنص، ما ديريش فوق النص، حيت فوق النص راه حرام. واش معايا ولا معاياش؟ اي وحده تكتبها ليا في ال commentaire، الله يرحم الوالدين. انا راه ملي كنبغي نبيع 10 ساوي، ايه كولي طريفه الخبز، ولكن كولي حلال. مهما خارجه تخدمي ومهما خارجه عاطيه وجهك للشمس ودايره طويبله، الله يرحم والدين الحلال، الله يرحم الوالدين الحلال. مشيتي جبتيها اختي ب 10 دراهم، بيعيها ب 10 درهم، هي 20 درهم، باش تقولي 30 درهم وانت جايباها ب 10 درهم وتربحي فيها 20 درهم كلها. انا راه كنقول حرام، ما خليتي ما حللتي والو اختي، وانت باركه في ديك الشميشه، وفي العشية باغا تدخلي ديك 50 درهم ولا 100 درهم حلال وعلى ولادك ديري بها قويميله وداكشي. معذبة. اللهم تكون شي حاجة حلال اللي باش نتلقاو مولانا، راه ما دايماش، راه ما كاينه حتى حاجة. الله يرحم الوالدين اللي شرات شي حاجة وبغات تبدل فيها البيع، ديري العدل، عدلي بالثمن وديري الثمن المناسب اللي تاكلي انت وياخذ معاك هذاك اللي غادي يتقدم من عندك. شي حاجة مناسبة خذيها، الله يرحم الوالدين. ثمن مناسب، سمحوا لي، ثمن مناسب ديالي باش ديري 30 درهم وانت واخداها ب 10 دراهم. ولا براد واخداه ب 50 درهم وتبيعيه 100 درهم، ماشي ثمن هذاك. اختي هذا ب 70 درهم. شوف امي اش خدات براد ب 70 درهم. كيجيو علاش هضرت، راه كيجيو اللي كيبدل البيع. هذا شكروا لي واحد الولد، قال لي اختي شريتو، الولد اللي شكر لي الكيسان شكر لي هذا، قال لي راه خديتو راه طاروا به الناس اختي، طاروا به الناس. ولكن داك الولد عجبني، قال لي كندير الثمن كناكل شوية، قال لي دغيا هنا، قال لي كنمشي ناخذ ونجي. انت اختي 70 درهم، هذا 70 درهم، 70 درهم اختي. غنركب لامي هذا حيت امي ما غتعرفش تركب. 70 درهم البنات، كياخذوا منه الدراري وكيبدلوا البيع. بيعي بدلي البيع، ولكن ماشي فوتي، لا حلي اختي ولا خويا حلوا، الله يرحم الوالدين، باش الحلاله فيه البركة. والله الا فيه البركة، حرام يا ما تجمعي فيه، والله ما فيه البركة، والحلاله فيه البركة ومجرباها. والله البنات تمجربه راه شوية شوية وما شاء الله. راه كتقولي لي حتى واحد صاحبتي كتقول لي ماجدة راه ما شاء الله راه راجلك على قد الحال في الخدمة وربعه البنات، والثمن اللي كتقولي لي الخلصة اللي كيتخلص راجلك وداك الشيء، ملي كتقولي لي كندير بها وكندير بها وكندير بها، راه قادك ربي معاونك. عرفتي اش كنقول لها؟ كنقول لها اقسم بالله علي العظيم اختي حلال حلال. علاش قاداني وبناتي واكلات وشاربات ومفرشه بهم وشبعانين بناتي ونعرف ندبب راسي ونعرف نمشي، حيت حلال. هادشي اللي كنقول البنات اللي كيبيعوا ويشريو، حلوا الله يرحم والدين حتى في هادشي. الا زدتو فوق القياس راه كيتسمى حرام. انت اختي هذا ام الشعيبيه، انت ام الشعيبيه خدات النخوه. هذا امي قالت كنضيافو الحباب نجمعوا لها. خدات حتى هي طبيصلات بحالي، خدات هاد الماس، خداتها ثلاثة، قالت بارك عليا ثلاثة. خدات هاد الطبيصلات، قالت كيجيو عندي الضياف وداكشي نحط فيهم حتى انا شوية الحلوة وداكشي عند امي عنات. وخدات اختي الفراج، وخرج ب 70 درهم، الكبير 100 درهم وهاد الصغير 70 درهم. 70 درهم. ماما اختي زنبه، ها انت اختي هذا 70 درهم خداتهم. خدات امي هذا، كاين الكبير 100 درهم، امي خداتها ب 70 درهم. قالت بارك عليك بغيتي داك الكبير. كاينه شي حاجة زوينة عند اواني شعيب، كلشي زين عنده. ها كلشي زين عنده، زوين عنده السلعة. عجباتك ياك؟ باقي لك ديرو ثاني زي خدي معاك مازال نجي حتى تصاوبي كوزينه. تصاوبي الدار. نصاوب نكمل كوزينه ونجيب المواعين هادشي كلشي ونحيد داك القديم كلشي. انت بغات تحيد القديم، قالت غتشري هادشي. ايوا اختي شاركنا معاكم هادشي اللي شرينا. هادو ها بفيمو، ها هو قالت لكم واش بفم. امي كتبغي ديما الحاجة اللي مغطيها هكا. عنده زوينين البنات. شاركنا معاكم هادشي، ولكن اختي ملي التلميذيه تعصبت واحد التعصيبه ما نقولش لكم. شدينا اختي طاكسي زنوبه زكين، شدينا اختي طاكسي وتمينا جايين. ملي تمينا جايين في ال rond-point ديال درب عمر، جيت البوسطه، فوتنا ال rond-point ديال درب عمر، جيت البوسطه. ايوا قلت لك اختي تقدينا وسالينا ياك. في البرانس شدينا واحد mon taxi، دري درويش ظريف، هزنا لقينا معاه واحد السنغاليه، هز امي مسكينه، ركبت امي القدام انا ركبت اللور. اش غنقول لكم، تشد بينا الطريق، فتنا درب عمر rond-point، جيت البوسطه ديال محمد الديوري. تما كاينين مالين الكاميوات كيهزوا هذا، كيهزوا البضاعة، خلاتهم البضاعة كيهزوا الكراطن وداك الشيء كيشارجيو. ما كنحسوا بالطاكسي تدير زدو. قلت ل mon taxi ناري واش ضربتي شي حد؟ قال لي سكاي ما ضربت حتى حد. حل قال عزي هاز الكارطونه بعيد عليه الطاكسي وهز البوني اختي وضرب الدجاجة، ضرب الدجاجة بحال ضربنا شي حد، بحال ضربنا شي حد بحال mon taxi. انا تخلعت وليت نقول عندك سمحوا لي بقى الان كنعصبها، ولا كنت فرحانة بهاد الميعنات اللي شريت، ولكن هاد السنغالي ما نقولش لكم خرجها مني. البنية اللي ضرب خرج لي هاد الولد حتى هو شعل معاه. عرفتي ملي هبط قال لي علاش ضربتي، علاش ضربتي؟ قال لي مالها اشنو؟ قال لي ما تضربش الطوموبيل، علاش ضربتي الدجاجة؟ قال لي مالي انا ضربتها ما ضربتهاش شوية. قال لي لا ما ضربتش شكون انا؟ قال لي شفتناك. عرفتي واحد جوج ثلاثة يا البنات قالوا لي اش دار. جا ولد عمو بغا يفك صدق محامي. جا ولد عمو ولا شي ثلاثة ولا اربعة. واخا داك الاول ولات الحمية يا اختي على مون طاكسي، الحمية مون طاكسي كيبان ليا صافي ولا صافي ولا مون طاكسي وسطهم. المغاربة ديالنا كيفكوا شي ثلاثة ولا اربعة كيقولوا لي كيزيدوا دستروهم. قولي اش كيقولوا لي؟ كيقولوا لي مون طاكسي سير فحالك، الا مشيتي عند المخزن راه عنده حق عليك انت. وسامعوا السنغالي قال لي عنده حق عليك انت. قال لي علاش عندي حق عليا انايا؟ انا غادي وهز البونيه ضرب الدجاجة ديال الطوموبيل وعنده الحق. قال لي دايرين المخزن داير ليه الحق عليك انت. زكيزينه مون طاكسي بان لي اختي انا الوسط، نكذب عليكم ونقول لكم انا نشوف المنكور ونسكت. عطيت لامي عنات وخرجت. اجي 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 السنغالي اجي اجي. قلت لي انا اللي بغيتك. قلت لي العمى خويا اش قلتي؟ عنده الحق في بلادنا وعنده حق. ايه مرحبا، حنا كيف كيف، انسان عايشين كيف كيف، نديرو كيف كيف، ناكلو نشربو كيف كيف، نعسو كيف كيف، ولكن الظلم لا، الظلم يتعدى لا، ونظلمو في بلادنا لا. اجي قلت لي حيد انت خليني انا. ياك تم قاصدني السنغالي قال لك بغى يضربني، جاني قال لك مالكي زينب سكسي مالكي مالكي، قال لي مالكي. قلت لي ها وجهي ضربني. تمو جايين دوك المغاربة لا لا لا، جا واحد قال لي سيري طلعي في حالك راه عندهم الحق علينا حنا بحال ما هكا، اقسم بالله علي العظيم البنات والعواشر هادي. سيري قال لي طلعي في حالك راه عندهم حق علينا حنا. البنت السنغاليه ما تمنمتش من الطاكسي، هذا حق الله. ولكن اختي انا جاتني داك الدم ديال المغاربة وديك التغلغيله ديال المغاربة جاتني. كيفاش من الطاكسي ولد صغير بحال ولدنا بحال خويا بحال وكتشوفي وحدين تجمعوا عليه السنغاليين وداروه الوص، وانا مغربية بقيت دايرة في الطاكسي هوب، والمغاربة ديالنا كيقولوا لي سير في حالك سير في حالك، اللي كيهز ليهم كيحمل ليهم في الكراطون وداك الشيء، كيقولوا لي سير في حالك راه عنده الحق. قلت لي مني عنده الحق يجي عندي انا. قلت لي اجي انت. ملي قلت لي تم جاي قاصدني باغي يضربني هو يقول لي من الطاكسي، اقسم بالله علي العظيم وتحط عليها يدك قال لي نفرشخك. امراة عرفتي شنو ولا يقول لهم من الطاكسي؟ راه مراة هذيك، راه مراة هذيك باغي تحط عليه. قلت لي عيسكت خليه يحط عليا يده. جا قال لي مالك نحط عليك يدي، وتم جايني داير ليا ها. خرجت امي كترعد ماجدة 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 طلعي ماجدة طلعي. قلت لها ما نطلعش لا بان ليا الظلم، ما يطلعش يبان ليا الظلم، هذا ظلم. واش بلادنا؟ قلت لها نتحقروا ما حقره. قلت لها هذه علاش؟ قلت لي كون كان مون طاكسي ظالم اقسم بالله على العظيم تنجي على السنغالي. شي كون كان مون طاكسي ظالم اقسم بالله نجيو على مون طاكسي. امي تخلعتي انت صاحبي كسيده ولا لا؟ صاحبي ضربتي. خرجت امي قالت لي الله يا وليدي اش بغيتي عندنا. امي مسكينه تخلعت، الله يا وليدي اش بغيتي عندنا، ويقول لها ماشي انا. قالت لي امي وليدي شفتك بعينيا نصحبوه ضربك، ملي سمعنا ها نصحبوك ضربك وليدي. قال لها ماشي انا ماشي انا، وكيدوي مع امي خارج فيها كتقول لي امي اش بغيتي اش بغيتي، كيقول لها ماشي انا، وكيقول للمون طاكسي اجي هنا اجي هنا. ما بقاش باغي يضرب مع مون طاكسي، جاي باغي يطرشني البنات انا، اقسم بالله على العظيم بغى يضربني انا، بغى يضربني السنغالي بغى يضربني. واللي بقاو فيا دوك اللي كيحمل ليهم اللي حاطين الكاميوات ودايرين ولاو دايرين السنغاليين هما اللي كيهزوا ليهم. لا لا قال لك عنده الحق، سيري لاله قال لي طلعي في حالك راه عنده الحق عليك، الا وصلك المخزن غادي غيربيك المخزن. قلت لي علاش غيربيني المخزن؟ قال لي، قلت لي هو عنده حق، عنده حق، عنده la carte بحالو بحالي، الا وصلنا للمخزن انا عندي la carte وعنده la carte، الله المخزن غيدير العدل. اما تقول لي سيري في حالك عنده الحق، سكتي زينب واخ انا عنده الحق وهو عنده الحق وانا ما عنديش الحق، يعني انا ماشي بنت البلاد، انا نخوي البلاد، انا ماشي بنت البلاد. مهما كتقول ليه كلمة قد بحال ما هكاك راه كتزيد تدسرو، والله حق لا اله الا الله تدسر. ملي سمع هذيك الكلمة وكيعرفوا العربية زينب سكسي، كيعرفوا العربية وحق الله حتى كيعرفوا العربية زينب سكسي، عرفتي؟ ملي قال لي لالا راه عنده الحق. ملي قال عنده الحق زاد تصر السنغالي، زاد حط تصر وبغى يعطيني بالتصرفيقه الوجه، بغى يجمعني. انا راه ما خفتش، قلت ليه اجي. اقسم بالله البنات كون جمع ليا وجهي، كون جمع ليا وجهي، راه ما نقولش لك هاد الدجاج كله اللي هازه سكت حالفه غنجبدو ليه وكون قاصني، راه هاد الدجاج كله غادي نديرو بيه. اول حاجة بانت ليا الحقره. انا من داك النوع البنات راه ما عزيزاش عليا الحقره، راه ما نبغي لا نحقر ولا نتحقر. وتا الانسان اللي معايا راه انا حقانيه فوق القياس، انا حقانيه فوق القياس، ما كنبغيش الظلم. كيفاش مول طاكسي تحاميتو عليه وخوتنا المغاربة بديتو تقولوا المول طاكسي سير فحال كاع، سير فحال كاع؟ لا مشيت. قال ليهم مول طاكسي، قال ليهم جبد التليفون وقال لك غادي يعيط للبوليس. قلت لي عيط اخويا البوليس، حنا شاهدين. قال لي راه غنعيط للبوليس يدير لنا حق، دير لنا قانون. قال لنا العيالات شاهدين. تقاس واحد قال لي سير فحالك، الا مشيتي للبوليس راه هو غياخذ حق عليك، راه دايرين لهم قانون حسن منا. الله يرحم الوالدين، فسروا لي هاد الكلمه، الله يرحم الوالدين فسروا لي هاد الكلمه. وبغيت نعرفها كيفاش السنغاليين عندهم الحق علينا، عندهم la carte بحالنا nationale، يعني الا مشينا عند المخزن غنكونوا كيف كيف، بحال الشكل ديال المسلم بحال الشكل ديال المغاربه، كيفي كيفي. ضاربت مع وحده ولا شي حاجه، انا مشيت غيربيونا كيف كيف. جيبي انت certificat وجيبي هو ال certificat، غيسمعوا الاقوال ديالي، غيسمعوا الاقوال ديالها وغيدفعونا عند وكيل الملك. الله يرحم والدين. واش بصح حنا تناقشنا مع السنغاليين ولا تضاربنا مع السنغاليين من نمشيو عندهم حنا تصيفطونا وهما تخرجوهم؟ هادشي اللي بغيت نعرف، هادشي اللي بغيت نعرف. واش هادشي كاين في القانون بحال ما هكا؟ لا تضاربتي انتي والسنغالي ولا تخاصمتي انتي والسنغالي وهو ظالمك، هو الا واخا ديريتي وياه certificat انت تدخلي للحبس والسنغالي يخرج في بلادي يتعنقر. الله يرحم والدين، بغيت نعرف هادي، حيت لاني هادي اليوم قدام عينيا. وعباد الله راه الدراوي بغى يطرشني وخوتي المغاربة كيقولوا لي سيري طلعي في حالك في الطاكسي، راه الا مشيتي المخزن غادي تقلب عليك كلشي، راه غيعطيوه. هو ملي كيقولوا لي بحال ما هكا كيزيد يجعر، كيزيد يخرج فيا عيني باغي يضربني، كيزيد يخرج عيني باغي يضربني، حيت تصروا بالسيف. كيقولوا ليه انت راه عندك الحق عند المخزن علينا حنايا. وطلع هذا مول طاكسي، قلت له، قال لي طلعي طلعي. عارف اختي من شافني حمرت، مول طاكسي ولا يقول لي طلعي صافي. مول طاكسي ولا يقولوا لي الناس قالوا لي دابا سكتنا اختي مول طاكسي شعلتي تي. قلت ليه الظلم، شفتكم نتوما ما جيتوش، شفتكم نتوما ما جيتوش على العدل، نتوما ما قلتوش ليه افلان هاز كارطونه علاش ضربتي مول طاكسي، ما قاسك ما والو، علاش ضربتيه، ما جاتك ما والو. زينب سكتي سكتي زينب. ما جيتوش نط انا مرا، انا نط مرا في بلاصتكم، انا نط اختي مرا في بلاصتكم. انا جاتني النفس على ولد بلادي، انا اختي جاتني النفس على ولد بلادي. ما ناضوش هما اللي رجال، ما ناضوش اخويا، داروا جابوا داروا النفس على ولد البلاد. انا اختي درت النفس على ولد بلادي، يعني ما يمكنش انا ولد بلادي غنشوف السنغاليين دايرين بيه كياكلوا فيه وانا راكبه في الطاكسي دايرة هوك، ورجال المغاربة ديالنا ديال ولاد البلاد بقى دوك الشيفورين اللي كيعمروا في الكاميوات. قال لي ولاو يقولوا لمول طاكسي في حالك. مول طاكسي بغى يعيط للبوليس، قال لي الا مشيت عيطتي للبوليس غادي تقلب عليك كلشي، راه الدراوي عندهم الحق عليك انت. شادشي اللهم اختي نط ملي شافوني نط، اقسم بالله انا اللي فكيت مول طاكسي. مي سكسي، انا اللي مي سكسي، انا اللي فكيت مول طاكسي. دابا ملي شافوني نط وشعلت انا عرفت بعدهم المول طاكسي. كون ما دخلتش انا مول طاكسي كان غياكلها، ولكن ملي شفت مول طاكسي داروه الوسط البنات خرجت ليليها ليها خرج. زينب سكي سمحوا لي خرجت البنات، اما ناكلها اما يخسر لي وجهي اما ما عرفت شنو. راه الدم اللي فيا والدم اللي فينا المغاربة راه دمنا سخون، انا راه حسبوني منكم من الدم السخون. راه ملي شفت ولد بلادي داروا عليه السنغاليين والاخرين ما تحركوش كيزيدوا يحميوا الطرح بان ما غيدير لينا البوليس والو، وقالوا لي ما غيدير والو. خرجت اختي فكيت ولد بلادي، شديت انا في الدراوي قلت لي اجي ضربني فرق هذاك واجي ضربني اجي، قلت له يحط عليا. والله البنات كندير ليه وكنقول وجا خرج فيا عينو باغي يضربني، وكون ضربني هاد الدجاج كله اللي خليت ليه وريتكم غنضربو به. عاد ركب مول طاكسي، عاد قلت لي خويا نعل الشيطان وهادي. مشى مول طاكسي كدير كيترعد، هذا قلت لي نعل الشيطان، قال لي والله ما غنخدم انا. مول طاكسي دابا اللي كان يشوفني التحية ليه، قال لي والله ما غنخدم، اقسم بالله علي العظيم ما خدم. قال لي غنمشي نحط طاكسي برك نشرب قهوة ونشرب الماء، لاني قال لي خلوني كلي كنغزل كل بلاتي كلي. اللي قال لي كنغزل اختي، كل اللي قال لي. هاي عند امي، هاي عند امي. كل سيدي زنو قال لي كل اللي كنغزل، كل اللي قال لي غادا نمشي. هبطنا تمينا غاديين، قالت لي امي: وا ماجد، وا ماجد، اش غديري بهذا الشيء؟ وا ماجد، راه هذا الشيء ما بقاش. وبنيتي راه قالت لي راه ملي خرجتي. قلت لها: امي ما شعرتش، سمحي لي يا امي، انا ما كنبغيش ندير قدامك داك الشيء، ولكن امي راه دمي سخون. سيري عند ساره تديرو، ديري لها. امي راه دمي سخون، راني ما شعرتش تخرجت، ما شعرتش. قلت لها: امي تخرجت، بان لي الظلم وبانوا لي خوتي المغاربة ما جاوش على الدري وبركو يخلعوا بيه بالمخزن، راني خرجت. ما يمكنش mon taxi، حنايا باركين في الطاكسي، هو وياكم في الحصة وحنا باركين تيسالي. قلت لها: امي ما شعرتش. قالت لي: يا بنيتي راه المركب هي في الركابي، ملي جاك السينيغالي وبغى يجمع لك وجهك، عارفاها بنيتي. قالت لي: الا جمع لك وجهك حوايجك غتشرقيهم، عارفاك يا بنيتي. قالت لي: وعارفاك ما كتبغيش الظلم، ولكن قالت لي: يا بنيتي وليت كل اللي كنترعب. انا بقى فيا خلعت امي، ولكن والله ما شعرت، والله ما شعرت من اللي خرج حيت بان لي الظلم. قالت لي امي: زيدي زيدي، شكون اللي باقي بنيتي باغي الحق ديالك؟ وشكون اللي باقي يشكل بحالك؟ راه قليل. اش غنقول لكم البنات؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي اللي ولا راه ظلم، ظلم بزاف هادشي اللي ولا. ولكن انا هوك الا كانت شي حاجة ديال الحق راه ضروري ندوي فيها. واش غنقول لكم البنات؟ الله يهدي ما خلق. وهادشي اللي كيدار عندنا راه حشومه، حشومه لبعضياتنا، حشومه والله البنات حشومه. الانسان يكون حق حق، قول كي هذاك السنغالي كيفنا حنا، غير كلمة الحق تقال. ماشي وليتي تجيو على السنغاليين وخوتكم المغاربه. انا ماشي ضديه وماشي عنصريه، راه كيف كيف، راه بدل بيناتنا عجل، راه لداخل راه حنا كيف كيف. ولكن ما تكونش ديك زكايزه النوبه، ما تكونش هادشي ديال حق هذا السنغالي وحق التا مغربي، حشومه، راه كيف كيف. حق الله البنات، انا راه بكثرت وليت نقول كيف كيف كيف. البنات كنحماق عليكم بزاف، وبسلام عليكم في فيديو اخر. وانا اي حاجة كنشاركها معكم. عواشركم مبروكه وبسلامه اختي في فيديو اخر ان شاء الله.